السلام عليكم البنات، كي دايرين؟ كنتمنى من الله تكونوا كلكم بخير وعلى خير، وحتى المهمات ديالنا. وكنشكركم بزاف بزاف البنات اللي تيسولوا فيا وكيخليو لي ميساج. والبنات صحاباتي اللي كيقولوا لي توحشناك بزاف وكنتسناو الفيديوهات ديالاه. كندخلوا اليوتيوب كنلقاوك باقا ما لايحاش لينا حتى فيديو. وبصراحه والله الا هادشي تيفرحني. وشكرا لكم، وان شاء الله ما غاديش نبقى نتعطل عليكم، غنبقى دائما نلوح لكم الجديد ديالي. وكما كتشوفوا البنات، انا دابا غادا مسافره عند اختي للبحر. كانت هي مشات ديجا قبل واحد السيمانه، وحنا ان شاء الله غاديين لاحقين على انا والراجل ديالي والبنت. كنتمنى من الله هذا الفيديو يعجبكم ويكون خفيف وظريف على قلبكم. وشكرا لكم بزاف لاي واحد كيسول فيا وكيقول لي راكي طولتي علينا، لوح لينا الفيديوهات. ان شاء الله غادي نبقى دائما نلوح لكم فيديوهات. كما كتشوفوا البنات، حنا غادي مسافرين بالليل، يعني شدينا الطريق مع 7:30 ديال الليل. وغادي نمشيو ان شاء الله لعندها. حنا البنات دابا راه قربنا، يعني انا ما بقيت شاده لكم الطريق كامله، يعني درت لكم غير لقطات وصافي باش تشوفوا معنا. حنا ان شاء الله كما كتشوفوا البنات بحال حنايا تقريبا حنا وصلنا. هي كانت شي 2 سوايع هكاك ديال الطريق في الاسترادا. كتشوفوا البنات حنا جينا لعندهم هنايا. هما في هذه المدينه زوينه في الصراحه، فنا دوزنا واحد الوقيتات زوينين معاهم. نتوما كما كتشوفوا البنات حنا هذا الصباح. ما كملتش لكم الفيديو كيفاش دخلنا، حيت انا في الصراحه كنت دايره لها سوربريزه، ما كنتش عالماها بتا حاجه، ما قلاش لا راه انني غادي نجي هذاك النهار بالضبط. وكما كتشوفوا هذا الصباح فقنا وفطرنا صافي، وقلت علاش لا ما نصورش لكم هنايا فين خدات اختي الكابانو. هانتوما البنات الصراحه البحر زوين، ودوزنا واحد انا في الحقيقه جلسنا 10 ايام انايا، اما الدار كانوا ماشيين قبل مني. عرفتي واحد دوزنا واحد الايامات زوينه، ما سخيتش نجي والله البحر وبنادم كيرتاح نفسانيا وكل شيء، ما سخيتش انني نجي. ايوا كما كتشوفوا البنات هانتوما الصراحه الدنيا تما زوينه والطبيعه، حتى واحد ما تيسخى انه يبقى ديما خارج وديما مفوج. الله يدوم علينا هكا نعمه، بنادم يخرج ويدور ويتلاقى مع الحباب والله العظيم. هانتوما كما كتشوفوا هذه هي البلاصه اللي كاريه فيها اختي، يعني كيكونوا هنايا غير الناس اللي شادين هذوك الكابانوات وفين يديروا الباركاجو، فين يحطوا الطوموبيل ديالهم. وهنايا البنات هذا هو الباب اونفاس معنا البحر، يعني ما كايناش حتى 2 دقائق ديال البحر. وفي صراحه باش زوينه اكثر، يعني عندك بلاصه تمايا يعني فيها كل شيء، يعني كراسه كل شيء، ما تحتاجش تبقاي تهزي معاك ولا تعط فهمتيني ولا هادي. يعني صافي كنديو معانا غير الفوطات ديالنا هكا والفوطات ديال الوليدات وباش يلعبوا الوليدات صافي. وكنبقاو تما، يعني مشينا مع الصباح فطرنا في الدار وبيض مشينا للبحر، بقينا شحال وحنا في البحر. ايوا هانتوما البنات خليوكم معايا.
هانتوما البنات شوا في المقله، كنا غادي نشويو برا. ايوا الساعه ماغي قال لك لا جاي من البحر فيه الجوع، صافي قالك غادي يصاوبوه بحال هكا في المقله. هانتوما دي الطريقه ديالو هو ديال الشوا ديال المقله ياك. صافي الوالده كتصافي الفريك. زوين دقي هذا ضروري ملي يذوق هوايه هادشي زوين. لا يعطيك الصحه. وكيف ما كتشوفوا البنات احنا وجدنا هذا ريزو بالطونو لا صلصه، صراحه تيجي زوين. سبقنا الدراري الصغار هما الاولين يتغداو بما وجدنا حنا حنايا الغدا ديالنا، حيت ما فطروش الصباح مزيان، خداو غير البريوش والعصير صافي وهبطوا للبحر. ودابا قلنا نسبقوهم هما الاولين، اختاروا انهم ياكلوا الريزو ماشي لا باستا. هادشي اللي كاين البنات، وخليوكم معانا تشوفوا الغديوه ديالنا. هذا البنات دجاج صوبتو انا البارح بالليل، كيجي في الصراحه زوين بزاف والله العظيم. الا تيجي زوين بحال كتاكلوا في داك الصراحه زوين بزاف والله العظيم. تيجي بحال اللي كتاكلي في ماكدو ولا، وحسن يعني الواحد الحاجه كتكوني مصوباها بيدك يعني حسن من الماكله ديال الزنقه. وهذا البنات زعلوك صوباتو الوالده على الطريقه ديالها، حتى هي كتجي زوينه. وكيف ما كتشوفوا البنات هذه هي الغديوه ديالنا ديال اليوم. اختارينا حنا نتغداو في الدار وبالصحه والراحه. هذه هي الغديوه ديالنا وبالصحه والراحه عليكم حتى نتومايا. وان شاء الله خليكم معنا حتى الاخر ديال الفيديو. ان شاء الله نشوفوا واش غادي نخرجوا في العشيه ان شاء الله. هادشي اللي كاين البنات. نتمنى من الله هذا الفيديو يعجبكم ومزيد من ان شاء الله الفيديوهات. وما تنسونيش من لي لايك البنات، لي لايك ولي جيم ما تنسونيش من لي جيم ومن لي لايك. وخليكم معايا حتى الفيديو.
التسجيل. وكيف ما كتشوفوا البنات، حنا دابا جينا الريستورون هنايا قريبه لينا حدا البحر. كما كتشوفوا البنات جا كتعيط عليهم قبل باش تيديروا لك البوسطو. ايوا قلنا نخرج انا واختي والوالده ووليداتنا نتعشاو برا. راجلي دوز معنا غير الويكاند، جينا الجمعه بالليل وجلس معنا السبت حتى نهار الحد عاداش مشى. يعني تقريبا هادي نهار الحد في العشيه خرج انا واختي والوالده نبدلوا الجو، نتعشاو برا ونخرجوا الوليدات يدوروا. ايوا هادشي اللي كاين البنات، خليكم معانا غادي ناخذوا شي حاجه. انايا عندهم الحوت عندهم بزاف، قلت مشهيه غادي ناخذ بيتزا، غناخذها بالحوت بفروتا دي ماري. كما كتشوفوا البنات انا راه حتى حطيت التليفون حتى جلسنا وبدينا كناكلوا. عادش نقول لهم لي انا راني ما صورت حتى حاجه، يعني لقطات وصافي البنات، يعني ما داكشي اللي خدينا وصافي. هذه خديتها لبنتي الصراحه زوينه بزاف، عجباتها. ما كتبغيش ليا بيتزا، شحال من خطره كناخذ لها البيتزا يعني ما كتاكلها كاع. خديت ليها هاد الباستا حتى هي زوينات، يعني هذه بطاطا ديال الباستا، هذه هي الفروتا دي ماري اللي خديت انا. هذه راه غير واحد التصويره كانت باقا يعني في الاول فاش صورت، وقلت غادي نحطها للبنات. كما كتشوفوا البنات هذه فروتا دي ماري بصراحه كيديروا لا بيتزا فنه فنه فنه، وحتى هاد وبنينه بزاف حيت كيديروها في داك الفران ديال العود، يعني ماشي فران العادي، تيديروها في الفران ديال العود. كما كتشوفوا هذه بيتزا خداتها اختي، هذيك خديناها لولاد اختي. وهادشي اللي كاين البنات.
وكيف ما كتشوفوا البنات صافي حنايا مشينا، يعني ما سخيناش، دوزنا واحد العشر ايام زوينه بزاف. ما بغيتش نبقى البنات نهضر لكم في الفيديو بزاف وهادي وهادي، قلت نخليكم هكايا ندير لكم فيديو خفيف ظريف. البنات ما تنسونيش من لي لايك ولي جيم والبارطاج، وشكرا لكم بزاف. نتمنى من الله نكون خفيفه ظريفه على قلبكم. ما تنسونيش من لي لايك ولي جيم، والسلام عليكم حتى الفيديو اخر، تنبغيكم بزاف.